اخوان السلام عليكم. اليوم راه عندنا واحد السفيره ديال ان شاء الله 25 كيلومتر، 25 كيلومتر غنضربوها كلها مشي. غادي نمشي من مدينة سطات حتى لقصبة ولاد سعيد، يعني غادي نمشي غنضرب نص piste والنص كودرون، وغتبقاو معايا على الفيديو تتشوفوا الطبيعة وتشوفوا ولاد سعيد وتشوفوا المهم المنطقة كاملة. ان شاء الله غادي تكون الامور بخير وعلى خير. المهم انا دابا من انطلاقة ديال سطات، هذه من مورايا هي الطريق اللي غادي نمشي لها، هي الطريق اللي غادي نمشي ليها، هي الطريق الجديدة كاملة غادي نمشي ليها، ولكن من مورايا كاينه سطات ترحب بكم، يعني الدخلة ديال سطات هذه كلها سطات اللي بقات من مورايا هي مدينة سطات. ها هي شتي، انا غادي نقول لها بسلامه عليك باش نشد الطريق الوجهة اللي غادي ليها انايا. هذه الروضة ديال سيدي مسال. يأذن دابا بحال 1:38. انا في هاد الحرارة غادي اسطات البار. تبارك الله تبارك الله، المنظر هذا هذا هو ال château ديال الحساسنة، هو هذا هو ال château اللي عندهم الذكريات ديال هذا ال château هذا، انا وريته لكم. هذا الطبيعة هنا اللهم بارك والحمد لله. حنا راه مازال باقيين غاديين على المسيرة ديال الطريق. دابا الحساسنة راكم عارفين شحال من كيلومتر ما بينه وبين سطات. المهم انا راه فيها دابا، هذا هو ال château كيف وريتكم، الطبيعة هي الحمد لله. حنا غاديين مازال في المسيرة ان شاء الله. حساسنا واحد شوية هنايا كتلقى واحد الرومبا، هاد الرومبا كتشوفوا هي فيها دار بيضاء، دار بيضاء خريبكه. هذه سيارة كتمشي من هنايا كضرب واحد التوره من هنا وكدوزك لسيد العيدي، وكدوزك لسيد العيدي وكديك الدار بيضاء برشيد. دابا سطات بقينا هاد المسافة كاملة ضربتها وانا راه جيت من هنايا. البلاصة المعلومة راه معروفة الرومبا، ولكن البلاصة المعلومة اللي معروفة هي هذه، هي هذه بيترومين. ومن لا يعرف بيترومين، هذه زوينة، واحد station فيها واحد la piscine زوين الصراحة، عزيز عليا كنجي ليه. المهم كيدير 30 درهم، المهم في الصيف راه كيدير 30 درهم وزوين ديال الدراوش، ما كيغلي على بنادم لا والو. وباقا ليا هاد المسافة كاملة، هاد المسافة تاع هذيك طالعه لي من لهيه، يعني راه باقا هنايا راه واحد 10 كيلومتر باقا قدامي، ولكن ان شاء الله. اما المسافة ديال هنايا راه واحد 8 ولا 9 اللي ضربت، واحد 8 ولا 9 اللي ضربت، راه معروفة المسافة هنايا. وهنايا راه باقا ليا تقريبا واحد هذيك المسافة اللي كاينه لي اللي وريتكم هنايا، راه كاينه واحد 10 بحال ما هكاك ولا 9. المهم راه تقريبا راه غادي نضرب، الا طلعت تمايا راه غتولي عندي واحد 17 بحال ما هكاك، 16 17 maximum. المهم غادي نكمل الشيء الاخر على رجلي غير باش نوصل لكم المسيرة ديالي فين وصلت وكلشي. وهاد الطبيعة ها هي الامور راه بخير وعلى خير. المهم الحمد لله. هادي راه الا ما كت اللي كيعرف هاد البلاصة كيعرفوها الناس بزاف. هاد البلاصة كيقولوا ليها القصيعه، هاد البلاصة هي القصيعه معروفة هادي هنايا. المهم كاين فيها واحد الارض زوينة، ولكن دابا تبنات كلها فيلات، كلها راك عارف اللي عنده الفلوس راه كيجي يشري، الله يسهل على بنادم. المهم هادي هنايا راه كاينه لين بطاطا، كاين بزاف ديال الحوايج. المهم هاد البلاصة راه سميتها القصيعه. واحد طلعة الدراري طنطن، هادي راه طلعت كاملة طلعت. هذا هو الفراج اللي معروف، كتفوت دابا انا فات بيترومين وفت بزاف ديال الطريق هنايا، وفت القصيعه اللي قلت لكم. دابا هذا واحد الفراج ديال ولاد مومن، هذا هو الفراج ديال ولاد مومن تحت فوس، هذا تحت هذه. المهم هذا هو الفراج، هو هذا الفراج غني عن التعريف، هذا خطير اللي تكون جاي صايق فيه، هذه راه طلعت تكون جاي طالع فيه رد منه الباب. هذا هو الفراج، هو هذا هو هاد البلاصة هي اللي كدير جديدة. انا غادي حدي هنا وغنحبس، يعني الفراج ديالي ساهله، هنا الكودرون ديالي ساهله. انا غادي نشد هاد الطريق، هاد الطريق هي اللي غادي نشدها piste، وغادي نمشي وغنضرب واحد المسافة وغندخل غنضرب واحد 6 كيلومتر مع 8 ما بين كل piste، وهذا غادي ندخل لقصبة ولاد سعيد، يعني غادي ندخل نعقب عاوتاني في الطبيعة. يلا رحله موفقة، يلا رحله موفقة. البقيرات سارحين، شوف الاجواء كي دايرة، شوف الاجواء كي دايرة، شوف الاجواء كي دايرة. البقيرات شوف الاجواء كي دايرة، شوف سبحان الله. واو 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 واو، اجواء كي دايرة، شوف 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 شوف. هاد المنطقة اللي كتشوفوا فيها هي اللي كنت فيها، جيت من الطريق هادي، طلعت من هنايا، هادي كلها ولاد مومن، هادي كلها ولاد مومن. يعني دابا ولاد مومن القبيلة ديالها سالات. دابا فين غندخل؟ غندخل القبيلة ديال ولاد علال، يعني ها القبيلة اللي فين غادي ندخل ثاني، القبيلة هاي غتبدا من هنا، منين غادي تبدا؟ يعني كاينة طريق كتجي هنايا لولاد مومن كتخرجك من هنا، وها الطريق كديك لواحد الدوار اخر، وانا غادي نمشي من هاد الطريق هادي وغنطلع من تمايا. هذاك راه واقيلا والي هذاك، انا غادي نمشي ليه حتى هو ندوز منه، غادي نطلع وغادي نوريكم. المهم الطبيعة اللي كاينه هنا دابا هنايا، هاد الطريق هادي، هاد الطريق هادي هي اللي غادي نمشي معاها انا، هي اللي غتدخلني القبيلة ديال ولاد علال، وهادي كديني لواحد القبيلة اخرى هي اللي على ما اظن سميتها ولاد عربية. هذه هنايا كاينه ولاد عربية، ولكن انا غنوريها لكم من اتجاه اخر. دابا غادي تبقاو معايا في الطبيعة وفي الطريق نكتشفوا هذاك واللي غادي نكتشفوا ان شاء الله. شوفوا شنو فيه بعد الكنوز ولا شي حاجة بحال هادو، راه كيكونوا فيهم الكنوز، ولكن انا غادي نمشي ليهم انايا وغادي نشتيه. هذاك راه بحال والو، غيكون فيه شي كنز ان شاء الله. علي قلت لكم عاش هنا فين حافرين الكنوز، هاتو هنا حافرين الكنوز. هانت هذا راه القبورة كانوا حفروا فيهم هنا، هاتو هنا عاوتاني، هانتو باش تأكدوا. هات هادي راه حفرة هادي، ها هات هادي راه. Attention، عاوتاني عاوتاني، ها الحفرة الاخرى، هات ها الحفرة الاخرى، هات يا راه كل حفرة هنا، زيدو الحفرة أخرى عاوتاني. هات هادي راه حفرة هادي، ها هي راه كاملة حفروها هنايا. هادو ما عندهمش أصل، هادو كيجيو يحفرو أضرحة اللي لا علاقة ليهم به. هانت راه كاينين، كانوا هنا جوج تابوتات وعندور باش يدار شي كامل التحفر هذا هنايا. هادشي كلشي محفور هنا ديال الكنوز، راه كيجيو لينا ديال الكنوز حيت هما معزولة بوحدو، كيجاو هنايا كيديرو الكنوز. هات هانت واحد طاير بوعميرة راه بدا كيعشش فوق. هات كاين خاصو إصلاحات ضروري، خاصو إصلاحات، خاصو إصلاحات شوية. هذيك يا قبيلة ولاد علال. يا قبيلة ولاد علال الجوابرة، وهذيك هي ولاد عربية. وهنايا راه غادي نمشي من هنا وغادي نمشي ليه. القصبة راه بقات هنا. ها الطبيعة الشيخ، كلها طبيعة والخلا والقفار، ما كاين معايا لا بني ولا كلشي. هادشي بعيد مني، هادشي كامل كلشي بعيد مني هادشي. انا دابا خرجت من الطريق هادي اللي كنت في هذيك المسافة، راهي كلشي ضربت راه تما من هنا لهنا، من تمايا لهنايا راه كاينه واحد تقريبا واحد 6 كيلومتر تقريبا اللي ضربتها على رجلي هادي من داك هذاك الوالي لداك الطريق حتى لهنايا، وجيت من هنايا. دابا ها هي الطريق اللي جاية، هذه هي الطريق اللي جاية من السطات، هي هادي داخله ولاد سعيد، ها هي هادي. ها هي ولاد القصبة ولاد سعيد فين بقات هنايا. انا غادي نزيد من تمايا ونشد هاد الشانطي وغادي نمشي. هاي شي جبان هنا، خرج عبر لي جوج.